حبيبك حاليا عم يفكر في تغيرات عم يمر فيها، ولكن عم يفكر بالماضي اللي كان بينكم أو بالذكريات القديمة اللي كانت بينكم. أيضا ممكن يكون في فرق بينك وبين هالشخص بالسن، يعني إذا أنت رجل ممكن تكون الامرأة هي الأكبر سنا بالعلاقة. أيضا الشخص اللي عم تتعامل معه عم يمر حاليا بتغيرات، ومركز كتير عم شوفه على وضعه المادي، أو عم يشتغل، بالأصح عم يشتغل على حاله كتير، بس في بينكم عم شوف تقدم وفي بينكم حركة. ممكن الشخص اللي عم تتعامل معه بسبب صعوبة العلاقة بينكم وأيضا فرق السن بينكم، ممكن يكون توأم شعلة اللي عم تتعامل معه، لأنه عندك بدايات جديدة بالعاطفة، ولكن البدايات عم تسبب لك نوع من الخوف، وهالطاقة عادة بتصير مع الأشخاص اللي عم يكونوا عم يتعاملوا مع توأم شعلة، لأنه التواصل أو ال bonding بيكون كتير قوي لدرجة إنه بيخوف الطرف الآخر، فبيصير في عندك شخص بيركض وشخص بيلحق، أو شخص يعني شخص دائما بيكون عم يحاول يبعد عن هالشخص برغم قوة المشاعر اللي عم يحسها إلى الشخص الآخر، وفي شخص دائما بيحاول هو يركض ورا الشخص الآخر، وبعدين يعني بتتغير الأمور. عندك The Wheel of Fortune، فالشخص اللي هو حاليا عم يكون هو ال runner أو عم يكون هو اللي عم يبعد عن التواصل، هو اللي بالمستقبل رح يكون يحاول يرجع التواصل، لأنه عم شوف إنه حبيبك بالماضي ممكن يكون هو، أو حاليا ممكن يكون هو اللي عم يحاول يصلح معك العلاقة أو يرجع معك العلاقة، بس أنت كتير متوتر وكتير خايف من هالعلاقة. عم شوفك أيضا يعني بالمستقبل، طاقتكم بالمستقبل في طرف منكم رح يرفض عرض الحب، أو رح يكون مش كتير متفائل بعرض الحب بالمستقبل. الصراحة الأمور بينكم رح تكون فيها طلوع ونزول كتير، أو رح تكون كتير متغيرة، مشان هيك بدك مثل ما كرة النصيحة حكت لك، بدك تكون patient أو تكون صبور مع الوضع. أيضا إذا أنت عم تحس بمشاعر تجاه الشخص، ما تحاول إنك تخبيها أو تضل تفكر فيها لوحدك لحالك، لأنه هالشخص ممكن هو بده إشارة أو بده رمز أو بده كلمة لحتى يعرف إنه المشاعر بينكم يعني متبادلة، لأنه هالشخص بيشوف حاليا إنه هو الوحيد اللي عم بيفكر بالموضوع، لأنه أنت عم تبعده عنك. بالمستقبل يا برج الثور عم شوفك رح تكون كتوم أكتر، عم تحاول تتبع أو رح تحاول تتبع أخبار هالشخص وشو الجديد بحياته. عم شوفك عم حاول تجمع معلومات عن هالشخص، لأنه هالكرتين مع بعض يعني أنت عم تحاول تكتشف أسرار عن هالشخص، أو يعني بدون ما بيعرف. ممكن أيضا تكون عم تحكي مع هالشخص مش بشخصيتك أنت، أو يعني ممكن تكون اختلقت شخصية وهمية أو حتى account وهمي لحتى تحكي مع هالشخص، لأنه عم شوف هون طاقة تلاعبية أو طاقة sneaky، ومع هالطاقة the High Priestess فأنت عم تحاول تجمع معلومات عن هالشخص بطريقة غير مباشرة. وبالنسبة لحبيبك بالمستقبل، عم شوف إنه هو عنده بالفعل مشاعر عميقة تجاهك، أو مشان هيك بحكي لك هو شخص في عنده ماء أو مي كتير بالخارطة الفلكية تبعته. شخص هو كتير emotional، شخص كتير متقلب المزاج، مرة بيكون مبسوط مرة بيكون مش مبسوط. بس حبيبك بيشوف بالمستقبل إنه وصل إلى يعني طريق مسدود بهالعلاقة، لأنه ما في منك أي ردة فعل، أو ما في منك أي مبادرة، أو حتى تورجيه إنه بالفعل أنت عم تحس مثل ما هو عم بيحس. فعم شوف إنه هالشخص بالمستقبل تقريبا هو اللي رح يكون ال runner، هو اللي رح يبعد عن العلاقة، وأنت احتمال اللي رح ممكن تحكي مع هالشخص، أو يكون في بينكم أنت اللي تحاول يعني، لأنه في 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 اختلاف، يعني في تغير رح يصير، بمعنى إنه الأدوار رح تنقلب أو رح تتغير. يعني أنت رح تحس ورح تتصرف مثل ما هو في المستقبل، أنت رح تحس وتتصرف مثل ما هو عم يتصرف معك حاليا أو عم يحس حاليا. طب بدنا نشوف هالشخص يعني بالمستقبل، لأنه هو مبتعد عم شوفه أو رح يبعد عن التواصل، بس ليش هو بدنا نتأكد ليش هو بده يبعد، لأنه مبين إنه هون في dead end، بس بدنا نتأكد أكتر. فعم شوف هالشخص رح ياخد قرار صارم بما يخص مشاعره، لأنه هو عم يبحث عن الحب، يعني هو عم يبحث عن الرضا النفسي، وعم يشوف إنه هو مش قادر يلاقي الرضا النفسي بالعلاقة هاي معك، لأنه كل ما عم يحاول يقرب منك هالشخص أنت عم تبعده عنك، فمثله كأنه يئس من الموضوع، وعم يحس إنه صعب يوفق بين اللي بيحسه وبين اللي عم بيصير حاليا. طيب في هون عندك بالمستقبل طاقتكم أيضا في شخص رح يكون رافض عرض هالحب، ولكن في عندك تغيرات رح تصير هون. ف بدنا نشوف، لأنه أيضا عندك the tower card، فاحتمال التغيرات اللي عم تصير حاليا أو الأشخاص اللي منفصلين حاليا انتو بحاجة إنه تمروا بهالمرحلة، بالذات إذا توأم شعلة عادة، لأنه بس تتحدوا هدفكم بيكون أكبر من إنه فقط تكونوا مع بعض. يعني soul purpose أو الهدف تبعكم في الحياة بيكون أكبر بكتير من إنه فقط إنكم تكونوا مع بعض. فمرات توأم الشعلة بيحتاج إنه يمر بهالمرحلة أو بإنه تنهد أساسات العلاقة بينك وبين هالشخص، من أجل إنه تنبني على مبدأ صحيح أكتر أو أفضل أكتر. طب بدنا نشوف التغيرات بالمستقبل رح تكون بتخص شو. في اعتراف رح يقدم، في حديث رح يكون فيه كتير من الصراحة. يعني عم شوف في أيضا اعتراف ممكن يكون بالمشاعر أو بالحب، ولكن إشي رح يكون كتير صادق. ممكن أنت وهالشخص المشاعر بينكم مش عم تحكوا فيها، لأنه عندك the high priestess، فاللي عم بتحس فيه مش عم تحكي فيه أنت. فهالشخص عم شوفه أو طاقتكم بالمستقبل عم شوف إنه مع إنه عندك كرت عدة اختيارات، فبالمستقبل ممكن يكون تمروا بمرحلة إنه يكون في بينكم عدة اختيارات، أو الشخص اللي عم تتعامل معه يكون في عنده عدة عروض حب، وأنت أيضا يكون في عندك عدة عروض حب، إلى إنه الاختيار بالأخير رح يكون، يعني إذا أنت مثلا اللي عندك العروض الحب، قرارك بالأخير رح يكون إنه تكون صريح مع حالك، أو إنك تعترف لهالشخص أو هو يعترف لإلك، لأنه ممكن تكون عكسية القراءة. ولكن عم شوف في حكي، في نوع من الصراحة بينكم كتير بالمستقبل. يعني بيجوز أنت رح تحكي مع هالشخص عن مخاوفك أو عن الأشياء اللي بتحس فيها، وهو أيضا رح يعبر لك عن مدى اشتياقه أو تفكيره للماضي اللي صار بينكم. طيب بدنا نتأكد بس، لأنه مبين إنه بالأغلبية في بينكم رح يصير تواصل، أو في رح يصير حكي، ممكن مش رجوع، ولكن في رح يصير بينكم نوع من الحكي والنقاش. بدنا نتأكد بس برج الثور، أنت بالمستقبل هل ناوي فعلا إنه ممكن تكون أنت اللي رافض عرض الحب هون، فهل أنت ناوي إنه ترجع لهالشخص أو حتى تتقبل منه الحكي اللي بده يحكيه معك؟ طب في عندي ملكتين هون، يعني عم شوفك متخذ موقف كتير صارم تجاه الشخص، يعني أنت وهو رح يصير في بينكم حديث كتير صريح، ولكن عم شوف إنه التواصل بينكم رح يعني رح يطلع إلى استنتاج بالآخر، لأنه أنت عم تبحث عن إشي جدي عم شوفك، وهو أيضا عم يبحث عن إشي جدي، فرح يصير في صراحة بالموضوع، بحيث إنه عم شوف إنه أنت وهو مش عم تبحثوا عن علاقة كاجوال أو علاقة يعني علاقة غير جدية، عم شوف إنه الطرفين عم يبحثوا عن علاقة جدية، وتقريبا هاي رح يكون موضوع النقاش بينكم في المستقبل. okay حبايبي برج الثور، بتمنى القراءة تكون فادتكم وحبيتوها. إذا حبيت القراءة لا تنسى تحط لي like و comment share و subscribe. إن شاء الله رح أشوفكم في فيديو قادم.